السلام عليكم. دبس الخرنوب يدخل بعلاجات السكر، ومفيد لمشاكل الجهاز الهضمي، وكذلك معالج قوي للسعال، كلش مفيد لهذه الحالة. اليوم احنا عرضنا لكم لأن يعالج الربو، علاج كلش قوي. نأخذ نص ملعقة من البابونج، ونص ملعقة من الورد ماوي، نخليهن بقلاص مي حار، نقبقهن 10 دقائق، نصفين، نخلي عليهن ملعقة كبيرة من الدبس الخرنوب، نذوبه بيه ونشربه مرة واحدة باليوم. كلش قوي لعلاج الربو ومشاكل التحسس.